السلام عليكم اعزائي المشاهدين، تحية طيبه، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عاد دخلت دابا من الماتش، اجواء كانت رائعه، فرحه كبيره، اللهم لك الحمد. انتصرنا 2-0، المنتخب المغربي روض الاسود الغير مروضه. ماتش كان خالعنا، كنا متخوفين بزاف، كنا مقلقين، والحمد لله انتصرنا، تأهلنا لدور نصف النهائي. الحمد لله ارتاحينا دابا، اللهم لك الحمد، من داك الضغط وداك stress اللي كان عندنا بالمقابلة ديال الكاميرون. الكاميرون حيدناها من الطريق، غادي نشوفوا شكون اللي جاي دابا ان شاء الله، الجزائر ولا المنتخب النيجيري. صراحة من هذا المنبر مبروك لجميع المغاربة في جميع أنحاء العالم، مبروك علينا الفوز اليوم. مازال الناس يحتفلوا في الشوارع، كيدوزوا كيكلاكسون على الكاميرون، ما خلاهمش في يتنفسوا. والدفاع المغربي تيتعتبر اقوى دفاع. علاش انايا درت هذا الفيديو هذا؟ كيف ما تتشوفوا تنهضر معكم بعفويه وبكل صدق. هاد الفيديو بدينا تنكبروا هاد القناة هادي شوية بشويه. غير البارح كانوا عندي 10 les abonnés، 11 abonnés، اليوم تبارك الله فتنا 80 abonnés، العائلة بدات تتكبر. انا فرحان بزاف، فرحه بالفوز على ديال المنتخب، شي كامل بفضل الله هو الاول وبالفضل ديالكم الجمهور ديال اليوتيوب. كان معكم عثمان من قناة عثمان شو، دمتم في رعاية الله، السلام عليكم ورحمة الله.